السلام عليكم. أينما التفتنا تظهر لنا امرأة، صوت امرأة، ضحكة امرأة، في الشوارع، على لوحات الإعلانات أو في هواتفنا من خلال إعلان ترويجي لسلعة أو منتج ما، ومن خلال تصفحنا لمواقع التواصل الاجتماعي وحتى ولو كانت مدة التصفح قصيرة جدا. فكان من مستنبطي الإشهار بالمرأة أنهم وجدوا من المرأة آلة مناسبة لترويج منتجاتهم حتى أفكارهم، فسخروا جمال المرأة وجسدها لترويج المنتجات من خلال أدائها لإعلان لشركة أو منتج ما. صار إلها مكانة مهمة في التأثير النفسي على المتلقي. المعلن دائما يسعى لتكوين صورة ذهنية للمنتج ملتصقة بصورة الإغراء. هاي النماذج دون أدنى شك يقدم السلعة ما بلباس يمس صميم الحياء والحشمة، بحركات المرأة، بإظهار المرأة على أنها مخلوق مجرد من القدرات العقلية، وخاصة مع الانفتاح على مواقع التواصل الاجتماعي صرنا نشهد سلعنة الجسد الأنثوي وتبهيمه. على سبيل المثال نجمات الهوليود وعارضات الأزياء والمغنيات ورائدات الفاشينيستا صاروا قدوة ونموذج يحتذى به عند المراهقات والنساء. وممكن نلاقي مراهقات من باب جهلهم بالحياة والوحوش البشرية المحيطة فيهم، وقلة اطلاعها على القضايا الفكرية والثقافية وسطحية مستواها من الناحية العلمية وحب التجريب والخروج عن المألوف، يجعل منها لقمة سائغة لمآرب المعلنين. فكان أول إعلان استخدم المرأة كوسيلة ترويجية بالولايات المتحدة عام 1911 قوبل بالرفض وبالاحتجاجات من قبل كثير من الصحف، وكان أول إعلان في صورة مثيرة لامرأة صممته امرأة أيضا مثلها تدعى هيلين. كانت الدعاية لماركة صابون، والإعلان عبارة عن صورة لزوج يهدي زوجته صابونة ومعها عبارة الجسد يحب اللمس. بذاك الوقت رفضت الصحف نشر العبارة واعتبرتها مثيرة، أما اليوم فقد نجد بالإعلان مشاهد إباحية ويعرض بالطرقات وعلى غلاف الصحف وبعض الكتب وعلى مواقع التواصل الاجتماعي بدون أي اعتراض يذكر، وإن كان وإن وجدت الاعتراض فهي اعتراضات خجولة وتكاد لا تسمع. بعام 2000 صدرت قرارات مجلس الأمن 1820 1888 و1889 و1960 لإرساء قواعد حماية وتعزيز حقوق المرأة. ركزت هذه القرارات على ثلاث أهداف رئيسية: أول شيء تعزيز مشاركة المرأة في صنع القرار، اثنين إنهاء العنف الجنسي والإفلات من العقاب، ثلاثة وضع نظام للمساءلة. ما يثير الاستهجان أنهم ما تطرقوا لتسليع النساء واختزالها بجسد مغري، أليس هذا تحت العنف الجنسي ويستحق إصدار قرارات بجدية بحقها؟ أما بعالمنا العربي توجد مادة في ميثاق الشرف الإعلامي العربي الذي أقرته جامعة الدول العربية، والذي ينص على الالتزام بأخلاقيات المجتمع العربي وعدم استغلال الطفل والمرأة في الحملات الإعلانية بشكل يسيء إليهما. لكن هي المادة رغم وجودها إلا أنها فعليا قيد التنفيذ، والدليل على ذلك ما نراه في الفضائيات العربية من الإعلانات الممزوجة بأخلاقيات غربية لا بتتناسب لا مع ديننا ولا مع ثقافتنا. شابة ألمانية تدعى إليزابيث، هي الشابة كانت تظهر بالإعلانات من لما كان عمرها 15 سنة، وتحدثت عن طريقة تعامل مع صناع الإعلانات. بيوم من الأيام خبروها أنهم هن استغنوا عن التعامل معها بسبب زيادة وزنها بعض الشيء، فكان ردها بهداك الوقت: أنا إنسان مالي السلعة. وقالت كمان أن إظهار مفاتن المرأة بيحقق مبيعات، وأنها كانت تشعر بأعين الرجال وهي عم تلاحقها. في دراسة بعنوان كيف يتم تصوير النساء في الإعلانات، دراسة تحليل محتوى الإعلانات البرازيلية، هناك العديد من الصور النمطية المستخدمة للنساء، تستخدم هي الصور غالبا للفت نظر الرجل. يقول الدكتور مصطفى محمود في كتاب الروح والجسد: لقد أصبحت صورة الجسم العاري ماركة مسجلة نروج بها أي بضاعة. صورة المرأة وهي تعويذة التاجر الذي يرسمها على إعلانات السجائر والخمور والصابون والكاميرات والساعات والحرائر وحتى أدوية الزكام وشفرات الحلاقة ومعاجين الأسنان. طبعا على الرغم من كل القوانين ومواثيق الشرف الصحفي اللي بتنادي بأخلاقيات الإعلان المهنية، إلا أنه لا يمكن لأحد أن ينكر أهم نقطتين بيركز عليها الإعلان، وهي أول شيء الإثارة والجمال المتمثلتان حسب رؤى شركات التسويق بالمرأة. الأمر العجيب إنه اللي بالوقت اللي بتحتفل فيه المرأة سنويا بيوم المرأة العالمي لإعطائها حقوقها في العمل والانتخاب والتساوي بالرجل وغيرها من الحقوق المزعومة، تقابلها إساءة أخلاقية وإنسانية للمرأة بجعلها سلعة تنافس في الأسواق لكسب مبالغ مالية، وكله على الميزان. يعني حسب جمالها ومفاتنها بيكون الدفع. يعني يوم المرأة تستغل المرأة لترويج كل شيء، كل شيء
بدون أي استثناءات. مؤلفة كتاب المرأة كسلعة تقول أن الإعلانات تعكس بالأساس الإيديولوجية الرأسمالية ودور المرأة ضمنها، وتؤكد على أن صورة المرأة في الإعلان لا تخرج عن أنماط وأدوار محددة عادة ما ترتبط بالمنزل وأعمال التنظيف والجانب الجنسي. الأمر الذي أعتبره مهينا لكرامة المرأة وتحجيم لدورها المختزل بالصورة النمطية التي يعززها الإعلام دائما. الخطورة أن المرأة شوي شوي صارت تتحول من التسليع للتشييع بمحاولات سهلة لغرس أفكار وقيم ومعايير وهواجس للوصول المرأة إلى أعلى مستويات الجمال بتحديات واضحة من خلال عمليات التجميل والعناية بالجسد والبشرة. وهالشي بيدفع كتير من الناس لتبني تلك المعايير كأهداف إنه لازم نوصل لها لحتى نحقق الكمال والسعادة يلي تبنى على تلك الشكليات. سؤال يراود الكثيرين: ماذا عن شعور المرأة؟ هل تشعر أو تجد أنها عندما تتحول لشيء أو لسلعة برضا من داخلها؟ أو هل هذا بمنظورها حرية وتمكين للمرأة؟ ماذا لو شركات الدعاية حولت المرأة لسلعة كاسدة أو بسبب المنافسات القوية تضطر لانتظار عروضها من السوق السوداء؟ في الحقيقة وجود قدوات سيئة للمراهقات يكاد يتحول لهاجس أو هلوسة لحتى تتقمص شخصية مع حركاتها، شكلها، لباسها، حديثها، بيحولها لبنت سطحية. أكبر هدف وطموح عندها إنها تعمل فيلر عند نفس الدكتور اللي عملتها الشخصية اللي أخذتها قدوة. طيب كيف وبعد ما سمحت لها الفرصة إنها تنشهر بعد توفر عشرات البرامج على مواقع التواصل الاجتماعي. الأمر المحزن إنه نشوف بنت عم تتفنن بالإغراء لشد انتباه الآخرين، تترك بصمة في عالم هدم المجتمع وتحويل هموم الأمة إلى كنزة وقلم كحلة اشترته من الماركة الفلانية. فتتحول نظرة المرأة هنا المتابعة والتابعة لمسؤولياتهم الحقيقية على أنها ثانوية ويمكن الاستغناء عنها. المهم إثبات الجمال والوجود الأنثوي حتى لو كان على حساب دينها، مجتمعها، وعائلتها، وحتى شخصيتها. لا تنسوا تعملوا مشاركات لهذا الفيديو لحتى يستفيد أكبر عدد ممكن من النساء. في أمان الله.